الفلك فصار دمنا زرق صغير إخوة حبنا كبير سعينا نعبر البحيرة سعينا نعبر البحيرة إخوة بالله والسرور عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد مع وديع. مرحبا بكم في فيديو باش يكون من احسن الفيديوهات اللي باش نحكي عليها في الشين يوتيوب متاعي. اليوم بنقلب برج سدرية، احنا في مركز معناها التخييم ببرج سدرية. المركز هذا معروف على الاخر ومن اقدم المراكز في تونس، ويتلموا فيه العباد من البلايص كلها، من قفصة، من تونس، من سليانة، من جميع البلايص. احنا اليوم في ضيافة معناها اولاد بلادي اللي هو الفوج متاع العرايس. معناها اولاد بلادي اصحابي وعباد كشفت معهم قبل، وعباد جربت معهم خذيت معهم التجربه هذه اللي تاثيرها مازال موجود من بعد 12 و13 سنه من اللي عديت الكشافه. مازال تاثيرها موجود لسو. الكشافه ماهيش مجرد نشاط نتاع جمعه وجمعتين وقعد انت معناها والصغار وفدلك وروح، بالعكس تاثيرها يكون كبير على الاخر وتربيك على برشا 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 حاجات. لذا في الفيديو هذا وديجا بظهرنا احنا جينا نتاع نار المخيم معناها اخر الليله معناها باش يعدوها لهنا، باش يعدوها الصحابه مع بعضهم باش نشوفوا الاكتيفيتي اللي يعملوها، كيفاش باش يشعلوا النار، كيفاش باش يعملوا اكتيفيتي، كيفاش وكيفاش وكيفاش كيفاش. هذا كله باش نخليك تشوفوه مع الفيديو باش ما نحرق لكمش حد شيء، وباش نجربوا مع بعضنا ان شاء الله التجربه هذه نتاع معناها الكشافه في تونس، وباش تكون ان شاء الله فيديو مزيان على الاخر. اذا نخليكم الناس كلها مع الفيديو وان شاء الله الناس كلها يعجب. توا أصدقائي باش نشوفوا تحضيرات نار المخيم. نار المخيم اللي هي آخر ليلة في الكشاف، يعني جماعة الكشافة يقعدوا 10 أيام 15 يوم 20 يوم مصيرهم آخر ليلة باش يعدوها اسمها نار المخيم. يتلموا فيها الناس كلها يحكوا على التجربة نتاعهم، يغنوا الناس كلها مع بعضهم، وبالرسمي راهي ليلة معناها فيها ياسر أحاسيس سبيسيال على الآخر، يعني ليلة يحسوها الكشافة وتعني لهم ياسر، على خاطر تعتبر ليلة حزينة بالنسبة لهم هم، خاطر كل واحد فيهم باش يمشي معناها يشد دار وكل شيء. من اللي كانوا الناس كلها مع بعضهم كما نشوفوا لهنا راهي العباد كلها تخيم مع بعضها، الخيمه كلها معناها مع بعضها. هذا الفوج المحلي بأم العرايس تاع قايد لديب. هي كيفك تكون بالضبط مثال هذا فوج معناها فوج جروب معناها هذا تلقاه كيفك الخيمه كلها دايره ببعضها. هذاك الدرابو نتاع تونس تلقاه خيمه كلها دايره بعضها، الناس كلهم مقابله بعضهم. البطحه هذه يتلموا فيها كل شيء، النشاطات تكون فما والا في البطحه غادي عندهم وين يلعبوا سبور وين ياكلوا وين كل شيء. انت لا ما غير هذوما حط لي الجوال بالنسبه لنا احنا هنا معك، ما غير هذوما لا انا جيتك محمد هذا ناحيه خرجوا برا، هو خرجوا برا. بالنسبه لهذوما عندنا اسماعيل وايمن، اسماعيل وايمن وعندنا كعبتين ثلاثه جواله السهريه بعد عن محمد. نحن شوي ما نكونوش بالضروري الناس كلها تلقى بالاربعه قاعده في وسط الحلقه، الناس كلها برا، الناس كلها قاعده في كراسي. ثم محمد ينشط الصح ونظمها هو. تو نشوفوا واحد الصيحه تكون عند واحد بالجوال وقايد الطاقه وحتى الجوال باش يقدم الفيديو على كما كنتوا تسمعوا ثم صيحه وثم عباد تنظم معناها الحلقه. نقولوا احنا الدويره كامله تدور بالعباد اللي هما لهنا العناصر معناها الكشافه الاشبال والجواله وكلهم يدوروا لهنا على بعضهم، ويبدا واحد يعيط وناس تتبعوا، واحد يغني ينشد وناس تتبعوا، ناس كذا كذا حركات فازات. لازم الناس كلها تطبق الحاجه دي، وهذه من بعد باش نشوفوها. يعني تو راهم الامور اللي تسمى جديه على الاخر، الامور هذه ما فيهاش فدلك، على خاطر لازم ديما فما تناسق وفما معناها حركات وياسر حاجات تو تشوفوهم من بعد ما تجيش هكاك عن فراغ، تجي عن طريق تنظيم. وشكون ينظموا القاده الكبار، يعني العباد القدم اللي هنا الجوال الكبار والعباد الكبار اللي عندهم معناها اقدميه ويعرفوا كل شيء يجوا لهنا هما معناها ينظموا الحاجه هذيك. وكما نشوفوا تو هاوينهم بالورقه وبستيلو، عباد قاعده تنظم وقاعده تركع في امور. بالنسبة لهذه اللي هي ساحة العلم، خاطر الرمل هنا يحيوا العلم معناها كأنك في مدرسة، كأنك في سي، كأنك في جزرنا، كأنك في بلاصة. لهنا نهار الاثنين تلقى العباد كل معناها الجروبات كل الافواج كل دايرين بالبلاصة هذه، ويخرجوا زوز من فوج معين معناها من جروب معين، يخرجوا يمشوا فما يحيوا العلم، عبارة في أكاديمي ولا عبارة في جزرنا ولا عبارة كفكاك. يعني يرون لهنا يعطيك قدسية زيد كيف كيف لتونس وللعلم والوطنية وحاجة كفكاك، يعني يربيك على النظافة،
يربيك على السبور، يربيك على الوطنيه، يربيك على الاصحاب، على الخرجات، على البحر، على اي نشاطات رياضيه واي نشاطات تفيد العباد راهي لهنا موجوده. حاضرين الكل، ماذا بيا ما نسالش حتى لو واحد مشى لبرا بعد العشاء كل واحد يشد بلاصه نار مخيم. كملوا نار مخيم بعد بقى عملوا الشعب برا، عملوا دورة برا، عملوا شربوا قهوه برا ودنيا باهي الناس الكل. ونعاود في السهريه يا اخي وجدي، ونعاود في السهريه لمن يخرج من الحلقه الساعه السهريه باهي. فهمت. هي القوي يحمي الضعيف، هكا وضم 3 من نهار سنين. اخلاص تضحيه و عقدة كشفية، الصغير يحمي الضعيف، الصراحة، التضحية، الإخلاص. جوال شنو؟ جوال شنو؟ جوال الكشاف هو. جوال فوق من 7 سنين. فهمت. والرتب في الكشاف اللي هو الشبل عندنا عصافير هما أقل حاجة من 4 سنين ل 6 سنين. عندنا أشبال وزهرات. وعندنا كشاف. الشبل من قديش عمر؟ الشبل من عمره من 6 ل 9. من 6 سنين 9 سنين. 9 سنين ل 11 سنة. وعندنا كشاف. الكشاف اللي هو من 10 من 11 12 ل 17 16. وعندنا كشاف متقدم. وعندنا جوال. كشاف متقدم هذه ما نعرفهاش. كشاف ومن بعد الجوال من 17 سنة وانت طالع يسمى جوال. بعد ما بين الكشاف والجوال. ما بين الكشاف والجوال سمعت. كي يوصل سن الجوال يوصل 17 سنة يولي جوال. يرتب في الكشاف يا قايد معناها خاطر مش كيما واحد عنده عام، كيما واحد عنده 5 سنين 6 سنين 7 سنين 12 كيما عباد هنا نعرفها. انا خرجت وياهم قبل ب 12 سنه او 13 سنه. وقت اللي خرجت معاكم انتم ديجا هم عندهم 10 سنين. 10 سنين هذا صحيح. كيما القايد اسامه، كيما القايد محمد، كيما الرتب اللي نحن الرتب اللي كي يوصل الجوال ونعرفوه مثلا يعطيك نعرفوه معناها تهيأ ولا معناها ينجم يعاون ويقد. نبعثوه للدراسات، يمشي للدراسه ابتدائيه وتمهيديه والشهر وياخذ فيها حتى شهاده دي. ياخذ فيها شهاده يولي معناها ينجم هو ينجم عنده وحده يخرج به. سمعت وحده. هم توا مازالوا تعتبر معناها قاده متربصين. هم مازالوا توا معينين معناها تسمى معين. يعاون توا يعاون معناها كي نجموا ثم جوال نحيل جديد ونحن يخرجوا حتى في بعثات في بالي لبرا مثل نحن هي كانت قبل ثم بعثات برا. انا حضرت قبل القايد نقص عليك. نعم. نتذكر شكون معانا خرجوا لبرا البعثات لبرا. خرجوا لبرا ثم خرج لبرا. اي ثم من قبل شكون خرج لبرا، ثم من رديف شكون خرج لبرا. اما انت والمعاملات تقسيم في الجهات معناها عندها كل جهه عندها نظره معينه والجهه معناها عندها ملتقى كبيره تلقاها نتاع كشافه. نقولوا احنا مثال في السعوديه في السويد في بلاصه في كذا تمشي تلقى. هو نتذكر انا شكون هنا مشى الملتقى. هو قايد ريل معناها سمح لي معناها في شروط مثلا قايد عليه مثلا توفر في الشروط هذيك نجم ولا بعد يقدم ولا يمشي. كل جهه معناها عندها نمبر معين. كل جهه يقول يا ريت ثم اعطيني زوج قاده يمشي معناها هي كانت قبل الخرجات محلوله البر اللي هي وقعت معناها ما عرفش كيفاش فوج خرج من معتمديه ولا ولايه ما نعرفش شكون مفيد زي ذكرها اللي خرجوا ما رجعوش. ولت الدوله كبست شوي. ولو توا ما عادش ينجم يخرج لك جوال، ينجم يخرج لك قايد، والقايد كيش يخرجوا يقول لك شروط معين. شروط لا مش هي الدوله ذكيه تنجم تخرج لك مثلا قايد يخدم. سمعت حتى كي يمشي يقول لك لا انا عندي خدمتي ونرجع. ينجم تخرج لك قايد متزوج ما تخرج لك معناها جوال صغير يقول لك انا معناها وصلت لايطاليا ما عادش نرجع. وصلت لقطر ما عادش نرجع. شكون تيشد هذاك علاش الدوله تو حد الان محبستها وان شاء الله تحل. هذه التحذيرات متواصلة النار المخيم. شو نشوفوا لهنا عملوا بوابة هذوما ما عملوها الكشاف الصغار كما تشوفوا لهنا معناها هما بيدهم عملوه. انا فما حتى واحد اخر يخدموا لهنا يعلمك الكشاف تعلمك انك تخدم انت روحك بروحك انت اللي تنظف وانت اللي تعمل وانت اللي تبني وانت اللي اي حاجة تصور لهنا راهم عملوها هما كما نشوفوا لهنا. ويلكم اور كامب. هذيك نتاع النار سامحوني باش نوريها لكم. هذه البلاصه اللي بيشعلوا فيها بعد النار ومن بعد باش تلمدوا بها كل هنا يعملوا دواره كامله وتبدا النشاطات
اللي باش يعملوها، كيك سوا باش يغنوا، كيك سوا باش يعملوا مسرحيه، كيك سوا باش يعملوا العاب، خاطر هما منظمين رواحهم شكون باش يغني، شكون باش يعملوا مسرحيه، شكون معناها ماهيش ما تجيش هكاكا، تجي كلها منظمه باش تكون معناها. خاطر السهريه هذه مهمه على الاخر، اللي هي اخر سهريه في الكشافه، معناها يخرجوا ويخيموا ويعدوا 10 ايام 15 يوم 20 يوم، اخر نهار هو الليله هذه، هي مهمه ياسر، معناها كل واحد باش يشد ثنيته وكل واحد باش يمشي معناها البلاصه، ومن بعد جات تشوفوها عباد باش تلقاهم متاثره ياسر وعباد تبكي عادي، معناها مهمه ياسر السهريه هذه. نار المخيم هي عندها بعد رمزي بحكم هي النار. شنو هي النار؟ هي اكل التطفي، اكل اي حكايه صارت في وسط المخيم. النار معناها هي تخلف الرماد في الاخر. النار هي اللي نقولوا احنا اكل اي مشكله، اي تحترق، اي نبزيه، اي مشكله صغيره كانت تمشي، هذيك الرمزيه نتاع صارت نار المخيم. نتذكر سهريه نار المخيم انا حضرت لها، عندها تاثير كبير على الكشافه، يعني تشوف عباد تبكي عادي تحضن في بعضها اكيد ما في شك، لان هي المغادره نتاع المكان هي امر صعب، يعني بحكم 10 ايام اكيد جواله جدد، عملوا علاقات سوا مع المحيطين بهم باش يكون الفراق صعيب شوي. تجي لهنا يظل كشافه في باله باش يجي يلعب ولا حاجه. لا الكشافه هي اسلوب نتاع حياه، الكشافه تاثيرها مازال من بعد 10 و12 سنه من النهار جيت وهيك انت قايد مشيت معانا والحمد لله يا ربي. تاثيرها بالرسمي موجود، تعلم كسر حاجات سواء انا في حتى في الماء هاك تراها هكا فيهم كيفاش الجانب المهاري معناها اشغال وليده اللحظه، ماهيش مبرمجه برنامج كبير، كل مره تطرح فكره، كل مره تظهر حكايه، وان شاء الله ربي باقي عليهم الستر وان شاء الله في الخير. باهي اصدقائي، توا تنشوفوا الزي الرسمي نتاع الكشافه التونسيه ونتاع عشيره احمد اتليلي والفوج اللي احنا فيه لهنا، باش يورينا محمد مبروكي يفسر لكم كل شيء بخصوص الزي والفازات اللي فيه الكل. السلام عليكم. الزي الكشفي هو زي موحد لجميع الاقسام، وتو بالاخص قسم الجوال. اي كشافه واي مجموعه في تونس اي قسم من الاقسام الكشفيه في زي موحد مع نفس الزي لبسه، مو زي موحد. شو اللي يفرق ما بين الفوج هذا والفوج الاخر والجروب هذا؟ القسم الفرق ما بين القسم مثلا بالفولاره مثلا، بالفولاره نوع فولاره، الفولاره هذه مثلا فيها جوال تاع قسم الجواله هذه حمراء. الجواله هما اللي من 17 سنه اللي حكينا عليهم قبل اللي وانت طالع. يعطيك. والزي يتكون من علم تونس. والزي يتكون من علم تونس، شعار. هذا شعار الكشافه التونسيه. شعار الكشافه هذا. وجنرال في العالم كامل. باهي. ولا هذا كما حكيت لك قبيله قلت لي ما يتلبسش في كل شيء، مش في اي نشاط، في نشاطات معينه ولا في معينه. يعطيك الصحه. في تحيه العلم تحيه العلم شيء حاجه مقدسه، تحيه العلم كان بالزي معناها تنقص حاجه من الزي فولاره ولا حاجه ولا عقده ولا حكايه ما يخرج مساحه العلم، ما يحييش علم ولا يتعاقب عليها. لا العقاب لا متعاقبش، ما يحييهش معناها يحييها على معناها باش يا عبد كعباره في الجيش، ما تنجمش تكون ناقص حاجه ديريه، ناقص حاجه يعني باش الصحة. تعدي نشاط ولا حاجه لازمك الزي بتاعك كامل. ثم زيد كيف شعارات يعطوا فيهم لهنا، مثال شعار هذيك زينه، هذيك معناها زينه. وثم راهو بخلاف هذه معناها هذه نتاع الجواله، ثم الفولارات العاديه تلقاها فولاره تدور هكا على الرقبه، هذيك نتاع عين الجواله ولا الاشبال ولا حاجات كيف هكا. المخيم هلم ونصلي حول هذه النار أحداث وقلما أسرعوا في الخطى لمجلس الأبرار انتظر أيها الحارس وشعل النار الفوارس انتظر أيها الحارس وشعل النار الفوارس. هذه الجوالي
بسم الله الرحمن الرحيم. نفتتح سهرة نار المخيم، سهرة ختامية اللي باش نتوجوا فيها كل الأنشطة اللي صارت ليلة المخيم. إن شاء الله عديتوا أيامات باهيين، تعرفتوا على بعضكم أكثر، حبيتوا بعضكم أكثر، سيرتو حبيتوا بعضكم أكثر. باش ما نطولوش برشا عليكم، نحاولوا الكلمة لقادة المخيم. القويس بسم الله الرحمن الرحيم. نجدد شكري للقادة أفراد وكشافين جوالة على المجهودات المضاعفة اللي قدموها، خصوصا هذه دورة ثانية بالنسبة للفوج نتاعنا. دورة أولى في نابل، الحق خلينا الأثر الطيب والصدى الإيجابي. ما ارتحناش، عقدنا العزم إنه باش نواصلوا. صممنا الناس الكل والحمد لله يا ربي مثلنا جهتنا، مثلنا الفوج أفضل تمثيل. صعد فرح جواد أول وفرحاني وناديت الشبلي الفرحاني يا وناديت الشبلي فرحاني يا وفي المخيم لا تنساني يا وناديت الشبلي فرحاني يا وناديت الشبلي فرحاني يا وناديت الشبلي فرحاني يا وفي المخيم لا تنساني يا وناديت الشبلي وتعدينا وعلى ناموس المشينا وام العرايس يسينا وتبريد والاوطان يا وناديت الشبلي فرحان يا وناديت الشبلي فرحان يا وناديت الشبلي فرحان يا وفي المخيم لا تنساني يا وناديت الشبلي وعلينا وعلى يجاوي المروني ومتلوي فيها شافوني وحبيبي وخذلاني يا وناديت الشبلي فرحان يا وناديت الشبلي فرحان يا وناديت الشبلي فرحان يا وفي المخيم لا تنساني يا وناديت الشبلي وعفونا وفرح جديد من ثم يبدا وبريزكم من ودياني يا سيدي شيخ الشيطان يا وناديت الشبلي فرحان يا وناديت. شكون يحب يعرس انا يلا شكون يحب يعرس؟ شكون يحب يعرس؟ ولازم ننصحوها ولا؟ صح اما باش ندموه نحن على العرس. واش نقولوا له؟ نقولوا اما يا اما واضح.
فيكم وش صار عليا عملت عملة وتغريت وقلت المولى نعم عليا وعرست وقلت تهنيت وطلعت لي مرية هجلة وفي جرتها كبش صغار وواحد يحبو وواحد يددش والاخر يطلع في السنين والكبير يا الاولاد وبلا سلوم يبيض حيط ومرتي تصيق في الجراج وانا نعمل في المكياج وكي نكلمها تشوم الليلة وترسيلي في الكوزينة عامل فنار تاعك بدي معوش دور كاسكيت تل. احنا باش نلعبوا لعبه تو. اللعبه ذي اسمها لعبه الطيار. شيش تجي تتعلم مثلا تهز برميل ويعملوك سبايع سياقه ولا لا؟ هاي كرهبه. نحن تو نعملوك سبايع سياقه على الطيار باش تتعلم كيفاش تسوق الطيار. اللي نعملونا انت لازمك تعاود، لازمك ما تغلطش. واضح؟ هذه الطياره. انت تو باش تدخل القمره نتاع القياده تو. باش تقعد. اقعد. اول حاجه واش نعملوها نحن؟ تسوق الطياره. اول حاجه واش نعملوها نحن؟ يدخل في صزر. نحن اول حاجه واش نعملوها في السياق واش نعمل؟ قبل ما تخدم الطياره وتخدم الكهرباء وكل شيء واش تعمل؟ هيك بالسنتير. هاي خدموا الطياره ترى. خدمها الطياره. خدم الطياره. لا ينوقفوا ترى. كيفاش توقف وانت لابس السنتير؟ عاودوا من جديد نحي السنتير. نحيتها باهي عاودوا نلبسوا السنتير من جديد. لبسناها تو. هاي نخدموا الطياره تو. هاي شد السياق تو. هاي وش نعملوا نحن؟ حلوا جوانح نتاع الطياره ولا لا؟ حل جوانح نتاع الطياره. ما يتحلك تجي تطير الطياره ولا لا؟ تبي تعمل لك تطلع هاي. ما تطلعش. باهي نحي السنتير ولا حل السنتير باش تطلع. حل السنتير هاي نطلعوا تو. نطلعوا تو نهبطوا ترى بالقوه. عاودت بك الهبطه بالقوه مش نهبط مدعدع بالقوه ولا لا؟ نهبطوا بالقوه هاي 1 2 3 اهبط طيب قاعد مواطن قاعد مواطن استراح جوال دمن لا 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 ليوب لا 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 شوفي حالك كشفية
جوالين ديما يبرزوا، طبيعي جدا، هذه حاجه اكيده. نحن توا عندنا باش نكلموا بعض الجواله اللي هما عند قائد سفيان. قائد سفيان هاي اللي قايد لحظه قال لك نقول كيف راي الجوائز هذيا راي ما تعنيش انه معناها ثم معناها واحد خير من واحد. ثم نحن حكيت معاكم الصباح قلت لكم راي ثم نقاط تقييميه في المخيم على ضوءها نقيموا شكون تحفيز اكثر. تحفيز، هذه تحفيز من اكثر. راكم كلها ما شاء الله عليكم تبارك الله عليكم، ولاد ناس ومتربين وسماح وخدام واموركم مريك. اما ديما راه واحد يفوت الاخر بشوي، معناها ما توقعش حساسياتي واحد يقول هذا اعطوه هذا لا، هذا استثناء يمكن انت العام الجاي. فهمت؟ هاي تفضل. عندنا جائزة أحسن جوال للجوال محمد حامدي. أحلى كشافة ما شاء الله عليكم يا أخوي، ما شاء الله. هكا أصدقائي تكون كملت سهرة نار المخيم، وتكون كملت آخر ليلة في الكشافة لهنا. يعني الفوج اللي شفتوه انتم العباد اللي شفتها هذيك جروب عدى مع بعضه ايامات وليالي لهنا، عندهم مع بعضهم 10 ايام ولا 12 يوم ولا 25 يوم. تنجم تكون له الايامات هذيك من احسن ايامات عمره. عباد ما تصورش في حياتك انك تنجم تبكي على عبد عرفته في 10 ايام ولا في 12 يوم. اما كميه الذكريات وكميه الحاجات المزيانه اللي تشوفها الا هنا، وكميه الاكتيفيتي والنشاط، وتاكلوا مع بعضكم وتنظفوا مع بعضكم وتلعبوا مع بعضكم، واي حاجه تصورها في مخك لهنا راهو مع بعضكم. يعني الكشافه راهي تعلمك انك معناها تشارك العباد، انك تاكل مع اصحابك، انك معناها تخدم مع اصحابك، انك تنظف مع اصحابك، انك تشارك مصروفك. يعني اي حاجه انت تصورها راهو ديما لهنا الكشافه تعلمك انك تشارك، تعلمك انك تعاون، تعلمك انك تنظف، تعلمك انك تعمل اكتيفيتيات باهيه. الكشافه بالحق حاجه من وراء الخيال. وزيد ختموها اعطوني الشهاده يعطيهم الصحه. بالحق جروب واو بالحق. قايد لديب يعطيك الصحة، الجروب الفوج المحلي بأم العرايس بأحمد إتليلي يعطيكم الصحة. الناس كلها عباد ما شاء الله عليها، عباد بالحق نيفو طالع على الاخر، عباد كاليتي نتاعها بالحق ما نعرفش كيفاش نفسرهم لك. صغار كبار هذوما مش صغار، هذه عباد كبيره ياسر في مخيخه، عباد ما شاء الله عليها. وهذه كيف خذينا الواحده نتاع الكشافه. كان معكم وديع، ان شاء الله الناس كلها تعجبكم الفيديو، متلقانا ان شاء الله في فيديوهات جديده.